مجموعة منهم هعرف حضراتكم بيهم، وهنعرف ايه المبادرة دي بيعملوا فيها ايه وايه اهدافها وعملوا ايه للمشاريع وعايزين يعملوا ايه وعايزين مننا احنا نقدر نساعدهم ازاي وانتوا تقدروا تساعدوهم ازاي. الاول نتعرف بيهم. هبتدي بقى من جنبي. سارة مجدي عبد العليم، تانية كلية الهندسة قسم اتصالات، عضو لجنة إدارة الموارد البشرية بمبادرة شباب بيحب الخير. أهلا بيك يا سارة. أسماء سيد عوض، رابعة كلية الطب، عضو إدارة تكنولوجيا المعلومات بمبادرة شباب بيحب الخير. أهلا بيك يا أسماء. أهلا بحضرتك. بعد كده محمد عبد الرازق محمد عبد الجابر، رابعة كلية الطب، عضو في لجنة التنفيذ وأمين الصندوق في شباب بيحب الخير. أهلا بك يا محمد. أهلا بحضرتك. إبراهيم عاطف إبراهيم، أولى هندسة كهرباء، رئيس لجنة البحث والتطوير والعلاقات العامة بالمبادرة. أهلا بك يا إبراهيم. ومحمود السيد أحمد، تانية كلية الهندسة مدني، نائب رئيس مبادرة شباب بيحب الخير. أهلا بيكم، شرفنا ومنورنا. أطباء ومهندسين فقط مش كده؟ يعني المبادرة كلها هندسة وطب بس كده، مفيش كليات تانية داخلة معانا؟ لا ان شاء الله، احنا كان نفسنا نعمل فروع في الجامعات التانية، وان شاء الله قريب قوي يكون لنا فرع في كلية تجارة ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. طيب دلوقتي الاول بس قبل ما نتكلم عن الانشطة لازم نقول ايه مبادرة شباب بيحب الخير وبدأت امتى؟ ابراهيم تحب تكلمنا عن الموضوع ده؟ كان ابتدت ان احنا كنا بعد الثورة، كنا طلعنا على محطة سفر وبيضناها زي ما كان معظم الشباب بيعملوا، بس فكرنا ان احنا نعمل حاجة يعني ليها اكثر فعالية وتأثير على الناس اللي هي البسطاء اللي كانوا عايشين، الناس اللي يعني اكتر طبقة اتضررت من الثورة، لان الناس دي كانت عايشة باليومية وكده. صحيح. فكرنا ان احنا نعمل حاجة ان هي تساعدهم، يحسنوا برضو مستواهم شوية. فابتدت الفكرة من 2 طلاب عندنا في هندسة، وابتدوا نجمع الناس، و يعني ابتدت 10 وبعد كده بقوا 20 30 الحمد لله دلوقتي وصلت 100 عضو عندنا في المبادرة. حلو غير من هندسة الكليات التانية. ولا هندسة؟ 100 من هندسة بس. ومن الكليات التانية كمان في أعضاء من المبادرة عندنا. ابتدت احنا عندنا اللجان مثلا لما بتيجي فكرة عندنا، الأول النائب المنسق العام والنائب بيقعدوا مع التيم ليدرز ويبتدوا يشوفوا الفكرة دي، يعني نبتدي ان احنا نفكر فيها. اي حد يجيله فكرة حابب يقولها يعرضها على الناس بتتعرض علينا وبتعدي علينا احنا الاول، بعد كده احنا نبتدي نقعد مع بعض نشوف اذا كان الفكرة دي تسمح انها تطبق ولا لا. بعد كده بنبتدي تعمل عليها فوت، لان طبعا احنا لازم شورى بيننا وبين بعض كلنا. تعمل فوت على بين اعضاء المبادره كلهم، اذا كانت الفكره دي اذا كانوا موافقين عليها تتنفذ ولا لا. لو توافق عليها بتبتدي تخش لجنه البحث والتطوير، يبتدوا يشوفوا الطريقه اللي ممكن ننفذها بيها، الاليات وكده. يعني القصه دي تاخد وقت قد ايه يا ابراهيم؟ يعني يعني ممكن اسبوع كتير على ما مش كتير يعني على اساس انه وبعد كده على ما يبتدي يدرس الفكره في لجنه البحث والتطوير، بعد كده بتبتدي تطلع الفكره لجنه الاي تي، يبتدوا يجهزوا الايفنت على الفيسبوك والداتا بتاعته والفلايرات والبانر، يعني دعايه الايفنت نفسه ساعه ما يتعمل. عند ده بالنسبه لتيم الاي تي. بالنسبه لتيم الماركتنج بيبتدوا ان هم نلم التبرعات من الطلاب عندنا في الكليه، دكاتره، اهالينا، يعني برضو بس اهالينا دي الاسره كلها. عايز تقول حاجه محمود؟ اتفضل. وكمان كنت برضو تيم ماركتنج يعني برضو يعمل تشير للايفنت، تشير ماركتنج اللي هو التسويق، اداره التسويق يعني. التسويق بيعمل تاني كمان برضو ينقسم التسويق على التسويق الفعلي والتسويق على الانترنت، اللي برضو بعد الثوره على تويتر والفيسبوك برضو بيسهل يعني، له دور وتاثير كبير في الانتشار. وغير كده برضو على ارض الواقع، لما ننزل في العمل الميداني، لما ننزل تبرعات من اهالينا، من دكاتره مثلا، يكون بشكل اظرف او حاجه، اي مبلغ مش كده، يعني مش ضروري مبالغ كبيره، يعني لو حد بيحب يساهم بمبالغ حتى لو كانت بسيطه، حتى لو كان ربع جنيه، اي مبلغ، المبلغ اللي اي حد يقدر يدفعه او يقدر يساهم بيه، يعني هو كل مبلغ بيجي فعلا بيروح لشخص محتاجه فعلا. محمد انت في كليه الطب صح؟ رابعه طب. تمام. واكيد وقتك مشغول ومضغوط في المذاكره والمحاضرات وكل ده الى حد ما. المبادره انت موقعك فيها قلنا عضو في لجنه التنفيذ وفي الصندوق. طيب مش ده بياخد برضه بيحتاج وقت وبيحتاج مجهود؟ هو اكيد اداره الوقت طبعا هي العامل الاساسي في الموضوع، بجانب المذاكره، بجانب البيت واحتياجاته، بجانب شغل الاسره، لازم يكون في تنظيم. فالاسره بنحاول ان احنا دايما، يعني احنا في رابعه خصيصا في عندنا حاجه اسمها راوندات، يعني احنا مش دايما بناخد كل الماده في ماده واحده في نفس الوقت. انا مثلا باخد ماده، زميلي بياخد ماده تانية في نفس الوقت، وزميلي الثالث بياخد ماده تانية. فبنحاول نتناوب بحيث اللي عنده ماده سهله مثلا مذاكرتها خفيفه هو اللي يبقى ماسك الشغل في الوقت ده، هو اللي يدرس المقترحات اللي تيجي، وهو اللي يشوف آلية تنفيذها، وهو اللي ينفذها. طيب لو اتكلمنا عن المشاريع اللي احنا عملناها، يعني انتوا انضميتوا من الاول ولا؟ هو انا
عملتش من الاول قوي يعني، بس من تاني مشروع كده. طب يعني يعني المشاريع اللي مشاريع- حضرتيها والحاجات اللي عجبتك قوي، اكيد في حاجات بتحسي فيها ان هي دي كانت قد كده حلوه اكتر من الباقي يعني. هو انا اولا بس اتعرفت عن الفريق عن طريق واحده زميلتي، فشاركت معاهم بس في اول حاجه في تعبئه كانت في مدرج، كان تعبئه لشنط خير، كان ده اول مشروع. فبصراحه حبيت قوي الموضوع يعني. ده كنت لسه ما دخلتيش ما في كنتش لسه المبادرة. دخلت اصلا. فبعد كده بقى في اسم شباب بيحب الخير وكده، فبعد كده دخلنا بقى من المشروع اللي هو شنط رمضان. شاركت معاهم في جامعه تبرعات، وعملنا زي تعبئه برضو لشنط رمضان وكده. سهل جامعه تبرعات ده يا أساس. سهل؟ بيبقى يعني بيبقى جامعه تبرعات بيبقى من الاهل والصحاب والقرايب يعني بتلاقي رد فعل كويس. الحمد لله. وايه تاني المشاريع؟ احنا يعني كان في اول حاجه، بس قبل شنط اتفضل. رمضان اتفضل. كان في مشروع الطابيه، كان برضو توزيع على شنط غذائيه، برضو بنعمل عمليه تعبئه في الكليه عندنا، ودي كانت في منطقه الطابيه. تاني مشروع برضو كان توزيع شنط طب منين غذائيه. بتعرفوا الاسر اللي محتاجه الحاجات دي ولا؟ ما في لجنه بقى، احنا عندنا في التيم لجنه متخصصه في اللي هي تجمع يعني تشوف الاسر المحتاجه عندنا، وبتروح مثلا تعمل استكشاف هناك وتشوف ايه الاسر المحتاجه وكده يعني. عشان بس متاكدين الحاجات دي رايحه لناس مستحقه فعلا يعني. ايوه، ما هي اللجنه دي متخصصه في الموضوع دوت، اللي هي لجنه البي ار والار ان دي، اللي هي العلاقات العامه والبحث التطوير. وبعد كده نزلتوا بقى وزعتوا الحاجات، نزلتي في التوزيع؟ نزلت في توزيع شنط رمضان، كان يوم يعني بجد يعني كان يوم حلو قوي الحمد لله يعني. احلى حاجه بجد بتبقى في الدعوات اللي الناس بناخدها منهم يعني. اكيد اكيد. وعملنا برضو في اليوم دوت معرض ملابس، انا شاركت في معرض ملابس وشاركت في التوزيع. اسماء، ايه عملتي ايه مع المبادره وعرفتيها منين واشتركتي معاهم امتى؟ برضو انا عرفتها عن طريق واحده صاحبتي، قالت لي كان في الاول في هندسه، كان اللي هو تعبئه الشنط بتاعه رمضان. برضو لما رحت بجد حبيت الموضوع جدا، حسيت ان في ثواب كبير جدا واحساس مش هقدر احسه مع اي حاجه تانية. بعد كده ما بدأنا هنعمل بقى، قلنا هنعمل قالوا هنعمل الأسرة دي عندنا في الكلية وكده، بدأنا فعلا ان احنا نكمل، وبدأنا اول مشاريع كان العجل العيد مع كلية هندسة. احنا عملنا حلقه ساعتها محمود صح عن مشروع عجل العيد صح؟ كان باشمهندس ايهاب معانا موجود. كانت حلوه قوي فعلا. بس وبدأنا بقى نعمل المشروعات اللي بعد كده ان شاء الله. طيب لو تكلمي محمود عن المشروعات اللي فعلا اتعملت وحسيت ان هي كانت قد كده حلوه يعني. كان في مشروع زي مشروع شنط المدارس. ده كان اول فكره لينا ان احنا نحاول نغير من كل مره كنا بنعمل زي شنط غذائيه حاجه بنفكر في الاكل، فكرنا ان احنا ندعم الناس في حاجه تانية زي التعليم. يعني الناس فعلا دخلت المدارس فعلا الاسر كلها دخول المدارس كان الناس فعلا محتاجه احنا فكرنا ان احنا نساعد في حاجه، يعني فكرنا لو ممكن نحاول نعلم الناس، لقينا ان الموضوع لا صعب، لان احنا في كليات طب وهندسه يعني هو فعلا الواحد بيلاقي وقت بالعافيه، فاقدر اساعد بيه. فكرنا اللي نقدر نساعد بيه يعني الناس محتاجه، جهزنا لهم شنط مدارس، الشنطه بالمكونات بتاعتها، حاولنا نشوف ايه اللي نقدر نساعد بيه. برضو بالتعاون مع احد الجمعيات برضو لقينا في المكفوفين، في طلبه زينا في كليات وفي جامعات وفي مدارس، دول محتاجين برضو القرايه وكده، فنشوف بعض الكتب تكون غاليه عليهم او مش فيش منها موجود بطريقه برايل، فنحاول طب نجيب لي الكتب ديت نجيبها لهم ازاي. فكنا مثلا في مكتبه اسكندريه او في اي مكان ممكن نكون متجمعين مع بعض، انا هحاول اقرا له واذاكر له، وفي وقت فراغي ونجمع الناس كل واحد في وقت فراغه اقعد معاه اساعده كطريقه منها هنساعد في حاجه جديده غير الشنط الغذائيه. في ناس تانية شغالين في حاجات غير الشنط الغذائيه، يعني كل شنطه غذائيه في جمعيات كتير قوي بتفكر فيها. صحيح. في برضه مشروع تاني كان برضه زي مشروع جمعة العطاء. المشروع دوت كان زي ايفنت كبير لينا احنا، يعني كان فعلا فيه روح حلوه جدا. احنا فكرنا في المشروع زي دوت، فكرنا فيه ان احنا نجمع اكبر قدر من الحاجات اللي احنا عملناها يعني في ايفنت واحد. كان الايفنت دوت كان فيه توزيع شنط غذائيه وتوزيع لحوم، كان فيه معرض ملابس للفقراء بأجور رمزيه، كان في قافله طبيه وكانت اول مشاركه من كليه الطب فعلا في مجال طبي. وفعلا حسينا قد ايه الناس بالمرض والناس احتياجهم للعلاج والدواء والاوباء اللي هم فيها. يعني مكان ما فيهوش صرف، ما فيهوش مجاري، بيكون فعلا محتاجين اي دعم. طبعا تخيلوا مكان زي دوت ممكن يكون عامل ازاي. اكيد يعني ابراهيم احنا معانا فيديو نشوف برضو حاجه عن المبادره، مش كده؟ ممكن نشغله. ممكن نشغله دلوقتي. اتفضل نكمل كلامك، احنا هنشوف الفيديو ولا هو في صوت هنسمعه ولا هو في هنسمع الصوت؟ طيب.
حلو قوي، والمنتج عمل شغل حلو قوي، واختار الاغنيه حقيقي جميل. معانا دلوقتي واحد زميلكم على التليفون، علي فاروق. علي معانا على التليفون. ايوه السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته، اهلا بيك. طبعا احنا لو نقدر نستضيف كل المبادره كنا استضفناها، لكن اهلا وسهلا بيك وميرسي لمداخلتك التليفونيه. اتفضل يا علي، حابب تقول ايه؟ والله انا حابب اقول يعني كلمه في الناس دي، ان انا لسه داخل معاهم حوالي من سنه تقريبا او سنه وشويه، بس بجد ما حسيتش بمتعه العطاء الا مع الناس دي. بجد يعني حسيت يعني ايه نقدم خيرك فعلا. يعني ايه واحد لما فعلا محتاجك، ان احنا محتاج مساعده منك. بجد الناس دي والله يعني ربنا يجزيهم كل خير، وانا هتخرج وهسيبهم باذن الله وهم يكملوا المسيره. لا ما تسيبهمش، تسيبهم تروح فين؟ هو مش مرتبطه بالكليه يعني انت ممكن تستمر. مرتبطه بالكليه بس انا هيبقى عندي جيش. لا سيبهم بقى، سيبهم يعني نرجع تاني بعد الجيش. طيب ان شاء الله باذن الله اكيد راجع بعد الجيش، بس باذن الله قبل ما ارجع بعد الجيش يكونوا هم بانوا اكتر واكتر، ويكونوا هم عالوا، ويكونوا هم بقوا يعني باذن الله على مستوى اسكندريه وعلى مستوى القاهره وعلى مستوى جمهوريه مصر كلها وعلى مستوى ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله. علي قبل ما تقفل تحب تقول ايه للمشاهدين دلوقتي اللي بيسمعوا؟ والله احب اقول للمشاهدين يعني لو تقدروا تساعدوا مع الناس دي بجد، انتوا اللي هتفرحوا، انتوا كسبانين. صحيح صحيح. يعني ما فيش خساره ولا 1%. يعني النبي صلى الله عليه وسلم يعني بيرجح ان احنا كده، ربنا سبحانه وتعالى بيقول وما تفعلوا من خير يوفى اليكم لا تظلمون. لو انت بتزرع بذره خير ربنا بيطرح لك شجر الجنه، لو مش هتلاقيها في الدنيا هتلاقيها في الجنه على الاقل. والله وساعات بنلاقيها في الدنيا كمان يعني. والله فعلا يعني صحيح. ربنا سبحانه وتعالى يعني اما بيجزينا في الدنيا بيها خير، يا اما يجزينا في الاخره بيها خير يعني. صحيح صحيح. انا بشكرك الف شكر، وتروح بقى الجيش وترجع بالسلامه ان شاء الله. ان شاء الله. الف شكر لمداخلتك يا علي. ممكن نفس بقى اللابتوب دلوقتي ولا عشان بس اعمل زن على الصوت. كنت عايزه اتكلم عن فكره سهم الخير. محمد كلمنا عن فكره سهم الخير، لانه انا سمعت قبل ما نطلع الهواء طبعا في عندكم مشروع سهم الخير. ايه سهم الخير ومطلوب ايه من الناس عشان تشترك فيه؟ تمام. هو عامل الخير عامه انا بعتبره ان هو زي طير بجناحين، جناح دونر وجناح ريسيبينت، يعني متبرع واللي مستقبل. فهو محتاج بس يعني ايد، او يعني ايد تاخد من الحته دي تودي الحته دي، مش اكتر يعني. فاحنا بنقوم بالدور ده، يعني احنا مجرد سايكل مش اكتر، يعني احنا ناخد من هنا نحط هنا. ففي دايما ناس يعني معاها فلوس ما شاء الله تبارك الرحمن، ربنا يزيد الناس، وعاوزه تعمل خير. الناس جواها خير كتير جدا، بس محتاجه احوج واحد محتاج الفلوس دي مين. فالناس ممكن مش فاضيه تدور، او مثلا مش يعني، فكفايه كتر خير ان هو عاوز يشارك بماله. فاحنا دورنا هنا نجيب له احوج واحد محتاجه، يعني اكتر ناس محتاجه فعلا. طب دلوقتي حد بيتفرج علينا وحابب يشارك معاك ويوصل لكم ازاي؟ لكم مثلا حاجه على الفيسبوك؟ احنا موجودين، وفي انفو ديسك في الكليه، وفي ارقام تليفونات ممكن عن طريق الجروب الرسمي او الصفحه الرسميه لشباب بيحب الخير دي اسكندريه بس؟ هي اسكندريه بس حاليا يعني ان شاء الله، بس نطمح ان شاء الله يبقى اوسع باذن الله. ان شاء الله. وانتوا عندنا على الكافيه كمان، لو حد مش عارف يوصل لكم ممكن من خلال كافيه الشباب ممكن يدخل عندنا، ويعني نحاول نعمل احنا اللينك دي بينكم. تمام. وهي الصفحه على الفيس الصفحه الرسميه لشباب بيحب الخير يعني. فاحنا مجرد دورنا بيكون ان احنا بناخد من الناس اللي عاوزه تدي، وفي من الناس دي اللي بيبقى حريص ان يتاكد ان القرش طالع منه رايح فعلا للمحتاج. ففي اللي بيتابع وده انا بحترمه جدا، يعني مش مجرد يدي الفلوس وخلاص انا برميها على كتافك، لا انا بتابع معاك. ففي اللي بيجي معايا زيارات لدور الايتام اللي بتابعها شهريا، وفي اللي بيجي معايا للقرى وللاسر اللي بعمل لها مشاريع، وفي اللي بيتابع ولحد ما يطمن خالص، بعد كده يبقى محل ثقه بقى الحمد لله، والحمد لله بيطمن يعني. طب سهم الخير ده ايه بقى؟ سهم الخير هو بيكون السهم قيمته، حاطين قيمه للسهم مينيمم 5 جنيه. فالواحد ممكن يشارك بسهم او 2 او 3، وفي ناس مساهمه ب10 و20 و30 وارقام يعني تبارك الرحمن. تبارك الرحمن ربنا يزيد الناس. تمام. فاحنا اهم حاجه هي المداومه، يعني احب الاعمال الى الله ادومها وان قل. فانك تواظب على 5 جنيه بس كل شهر وانا احطها في مكانها، احسن من انك تديني مثلا دلوقتي 50 جنيه ومش فاكش بعدها. فانا مثلا لما هكفل اسره او هكفل دار ايتام انا محتاج اتابع معاها شهريا، فكذلك انت كدونر لازم تبقى موجود معايا شهريا. فبناخد الاسم مثلا ورقم التليفون وازاي نوصل لك كل شهر، وبنحدد تحب نجي لك اول الشهر ولا اخر الشهر، وهو بيحدد. فاحنا بنجي له اول كل شهر فلوسك وكده، وممكن بياخد ايصال كمان ولو عاوز اثباتات مثلا الفلوس دي بتروح فين، مثلا وصولات مثلا بالحاجات اللي بنجيبها لدور الايتام، او وصولات بالمشاريع اللي بنعملها للاسر الصغيره وكده، فبياخدها وبيطمن. طب سؤال اخير محمد قبل ما ننتقل بقى لاسهم ساره، لو انا مثلا اشتركت معاك في سهم الخير ده في الاول مثلا بسهمين، تمام، وبعدين حبيت ازود وبعدين حبيت اقلل، يعني افرض انا حالتي الماديه مثلا مش مستقره،
هو الحمد في حاجة لله تلزمني يعني ان انا اللي دايما قابلته انه بيزيد الحمد لله. حاله ماشي، اقل دي ما قابلتهاش. خلينا بس نحط الافتراضين. يعني افرض مثلا حد من الاطفال يا سيدي دلوقتي اتفرج علينا قال لك انا هدفع سهم 5 جنيه من المصروف، جميل. فافرض مثلا جه شهر هيدفع 10، شهر مش هيدفع ال5. طب هحاول ازن عليها قد ما اقدر. جابها كان بيها، ما جابهاش خلاص الشهر الجاي ان شاء الله، واجيله الشهر اللي بعده. اوكي خلاص، مش ناخد احمد بعدين اجي لكم بقى. احمد اتفضل. الو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. اتفضل يعني. لو سمحت يعني انا ليا يعني استفساريه. طب ممكن نمرة واحد. صوتك شويه؟ الو اتفضل بس علي صوتك شويه يا استاذ احمد. الو السلام عليكم. عليكم السلام. حضرتك عندك استفسارين، اتفضل. نمرة واحد، هل الموضوع هيبقى قاصر على طلبة الهندسة وطلبة الطب؟ دي نمرة واحد. يعني واحد بدأ معاهم. الو اي مع حضرتك اتفضل. يعني طالب لسه كان عامل مداخلة وهو مشترك معاهم بيقول انا هنطلع وهم هيكملوا. يبقى هل تقصر على الطلبة اللي هي جوه الهندسة والطب؟ او السؤال الثاني يا استاذ احمد. يعني الاستمرار في عملية تقديم المساعدة. ايوه. التطوير نفسهم هيتم امتى؟ الايه؟ التطوير هيتم امتى؟ حاضر. يعني هم عملية المساعدات، يعني انا متابعهم من الاول ومتداخل معهم من الاول، ويعني اسما هم في ناس هتبقى عارفة الاسم، لكن هم المفروض ان هم يطوروا نفسهم لان المساعدات. حضرتك تقترح تطوير معين ولا سايبها لهم هم؟ لا، هم هقول لحضرتك هي بدأت المبادرة من الشباب، فالمفروض هو الشباب اللي يقدم المبادرة التطوير. حاضر يا استاذ احمد، هجاوب على اسئله حضرتك وشكرا لمداخلتك. ماشي اتفضل. محمود تجاوب لي على السؤال الاول. بيقول لك هو قاصر، صحيح سؤال حلو قوي، قاصر على طلبه الهندسه والطب فقط؟ وانا بقى هكمل كمان على السؤال، هو قاصر على الطلبه فقط؟ هو احنا اوريدي معانا في ناس خريجين مشاركين معانا من 100 ممبر اللي مشاركين معانا، في ناس معانا من بره مصر اساسا، في ناس معانا من الجامعه، في ناس معانا من اكتر من مكان. الخير احنا يعني اسمنا شباب بيحب الخير، احنا بنجمع الناس اي حد عايز يشارك مهما كان عمره، مهما كان اتجاهه، مهما كان اي حاجه. يعني احنا مش بالضروره يكون طالب لا في طب ولا هندسه ولا طالب خالص، مش شرط، بس احنا كلنا ابتدينا نفكر، احنا كلنا كطلبه، كلنا شباب، كلنا في حماس واحد، بنحاول انا اجيب اصحابي في اكتر من كليه، بس لينا رؤيه وهدف ورساله كبيره. يعني احنا لينا، يعني احنا رؤيتنا او رسالتنا ان احنا ما نخليش على وجه الارض اي حد محتاج، بس لينا رؤيه لكده. الرؤيه ان احنا طب نحاول ننتشر ازاي؟ ممكن اقدر انتشر من خلال اصحابي، اقدر انتشر من خلال كده. معايا انا مثلا ناس خريجين، فكرنا ان احنا مثلا نعمل شباب بيحب الخير للخريجين، بس لسه الافكار لسه تحت الانشاء. يعني احنا لسه بنبتدي ننتشر. انا اقدر انتشر، ما اعرفش خريجين كتير قد ما انا اعرف اصحابي اللي من سني، اقدر اقنعهم، اقدر اصلا معاهم. يعني نقدر نقول دي لسه برضو بننتشر، يعني لسه بدايه، لسه في فتره الانتشار. يعني لسه لينا مشاريع كتير، لسه لينا عندنا افكار جديده عايزين نقدمها، عندنا حاجات كتير قوي نفسنا نعملها، بس لسه في فتره الانتشار. اي حد عايز يتعاون معانا، يشارك معانا من اي مكان في العالم، يعني يحب يشارك معانا يشارك. في برضه ناس من تونس عن خلال الفيس اعجبوا بالموضوع وحبوا يتبرعوا عن طريق حساب بنكي، وممكن يعني هي بس الطلبه ان هم اللي بيشتغلوا، انما لا. وبالفعل في بعض المشاريع كان في اولياء امور، باشمهندسات وباشمهندسين ودكاتره كانوا بيجوا معانا، وفعلا بيحسوا بمتعه العطاء بجد، بيكون في روح هناك ايجابيه بنحس بيها بجد. العمل الخير مش قاصر على حاجه، يعني احنا مش قاصرين في عملنا على الطلبه بس هو الفكره ان احنا لحد دلوقتي لسه في البدايه ولسه في الانتشار. طب ابراهيم انت بقى في لجنه التطوير، واستاذ احمد كان بيسال عن التطوير، هتطوروا ازاي؟ احنا ابتدينا اصلا، كان اول حاجه يعني كان شنط خير، بس دلوقتي يعني ابتدينا ان احنا مثلا ممكن معارض ملابس، قافله طبيه، توزيع اموال زكاه كان تم في يعني في الدخيله من فتره قريبه، وكان يعني على مرتين. وبرضو اوقات المشاريع الصغيره اللي بنجيبها من سهم الخير، احنا يعني لسه بادئين. كان اول مشروع عملناه كان برضو في خورشيد يوم جمعه العطاء. لسه يعني واحده بنبتدي الافكار ان احنا بنقولها عندنا بتبتدي تتجمع، مثلا الفكره دي والفكره دي ممكن نعمل بيهم فكره جديده، ان احنا يعني نطور شغلنا في كل قريه نروحها. يعني ابتدت ان احنا كانت شنط خير بس، ودلوقتي في كذا حاجه بنعملها كل قريه نروحها، ما بتبقاش قاصره على حاجه معينه. يعني شويه وقت كده كمان واكيد هنسمع تطويرات تانية. طيب بالنسبه بقى هنا الشباب عاملين شغل جامد، البنات عاملين ايه؟ يعني احلامكم ايه بالنسبه للمبادره؟ حابين نفسكم تعملوا ايه؟
واحنا مبدئيا البنات يعني بيبقى يعني الحمد لله بنشارك في كل حاجه، يعني مفيش شغل مقتصر على شباب ومش شغل مقتصر على بنات، البنات في كل حاجه. يعني احنا بس بيبقى اهتمامنا طبعا بمعرض الملابس عشان يعني هو مناسب للبنات اكتر، فاحنا بنشتغل في المعرض يعني اكبر جزء في اليوم يعني، بس اكيد احنا بننزل برضو توزيع لو في توزيع في اليوم. بس احنا يعني كبنات احلامنا احنا يعني الحمد لله يعني نفسنا نكبر بشباب قوي، يعني مش نبقى بس في طب وهندسه، لا نفسنا نبقى في المجمع النظري والمجمع في علوم كله. عايزين نكبر بس مش نبقى في اسكندريه بس، عايزين نطلع بره اسكندريه ويعني الوطن العربي والعالم، يعني عايزين نكبر اكبر قدر ممكن يعني. ده حلمنا بالنسبه لمبادره شباب يعني. اسماء ايه احلامك بالنسبه للمبادره؟ اهم حاجه ان احنا بعد كل دوت نوصل فعلا للهدف اللي احنا بنسعى ليه وبنتعب كل دوت عشانه، نقدر فعلا نحقق الخير لكل الناس زي ما احنا عايزين، ما نخليش حد يبقى محتاج. كل دوت احنا عايزين نعمله بعد كده. بس انت اكتر مشروع ممكن يساعدك لو تحقق ايه؟ يعني مثلا تعليم، صحه، ايه الحاجه اللي ممكن لو حققتيها فعلا تقولي انا فعلا كده عملت حاجه؟ الايتام. الايتام اكتر حاجه بجد يعني انا بالنسبه لي بحس ان هي مؤثره جدا. غير كده يعني احنا برضو عندنا بنروح عاملين زيارات لدار ايتام معاقين بشكل دوري ولا مره؟ بشكل دوري، يعني بتبقى زي كفاله دوريه على طول كده، وعلى طول يعني بنروح نزورهم وكده. بس بجد ان يعني اكيد الزياره او ان احنا نجيب لهم حاجه دي مش كفايه، نفسنا بجد ان احنا نوصل بيهم لحاجات اكبر من كده، نفسنا نعلمهم. ايه في المشروع ده اسماء؟ يمكن حد دلوقتي يكون بيتفرج علينا يقدر يساهم، يعني محتاجين ايه في المشروع ده تحديدا الخاص بدار الايتام اللي هم ذوي الاحتياجات الخاصه كمان؟ هو تقريبا يعني من اهم الحاجات ان احنا فعلا محتاجين نعلمهم، لان هم هناك يعني هم مجرد ان هم هناك بيعملوا لهم رعايه بس مش اكتر يعني. لكن لسه في حاجات كتير ما اللي هو الدار فعلا محتاج امكانيات كتير. على قد ما بنقدر بنجيب الاحتياجات دي احتياجات ماديه، بس في احتياجات كتير معنويه مش موجوده. وغير كده ان هو عشان معاقين فهو مش كتير حد بيروح، وبالذات يعني حد يعني بالذات اللي هو الطفل المعاق دوت بيبقى محتاج اكتر من اللي هو العادي. احنا مجرد ما بنروح يعني حضرتك ما تصوريش فرحتهم بتبقى بينا قد ايه. عمرهم قد ايه؟ يعني حوالي من 10 لغايه 16 17 كده يعني. بس هما نموهم ما بيبقاش كبير قوي، يعني هما بيبقوا شكلهم عادي كأنهم صغيرين بس بيبقى سنهم كبير. بس هما فعلا بيفرحوا بينا جدا، بس مش هي دي كل حاجة اللي نقدر نقدمها لهم. نفسنا بجد نقدر نعمل لهم حاجات كتير اكتر من كده يعني. والله ربنا يسهل ان شاء الله، واحنا معاكم دايما بنكون في مشروع في حاجه قولوا لنا قبلها لو محتاجين. مثلا اكيد ناس كتير قوي هتلاقوها داخله لكم النهارده على الفيسبوك بتاعكم يحاولوا يتواصلوا معاكم ان شاء الله. يا جماعه احنا مش بنتكلم عن مبالغ طائله، احنا بس لو كل واحد يدفع مبلغ صغير والناس دي يعني لو انتوا واثقين فيهم ان هم هيوصلوا الامانه، فهل مثلا بتدوا ايصالات او حاجه عشان الناس تطمن ولا ايصالات يعني ايصالات رسميه يعني باختام رسميه من عندنا من الكليه؟ طيب يعني في اهو حاجه برضو تبقوا مطمئنين، لان انتم المفروض اللي يعمل الخير برضو يبقى مطمن ان الخير ده وصل للمستحقين. طيب اخد بقى كلمه اخيره من كل واحد فيكم. ساره تحبي تقولي ايه؟ عايزه اقول بس هي دعوه، يعني اتفضلي. دعوه ان كل واحد يعني ما يخليش حياته بس تمشي برتم معين، لا هو يعني يخلي برضه ليه جزء خيري في الحياه، بجد هيستمتع جدا وهيسعد جدا. صحيح. واحنا بجد يعني في اي مشروع بنحس بالمتعه بجد يعني، ومش بيعطلنا عن اي دراسه ولا اي حاجه، هو يعني بيبقى متعه لينا جدا وبيساعدنا بالعكس على الدراسه يعني، وبيعمل زي ريفرش كده لينا يعني. اسماء ان احنا لازم دايما نحاول ننشر الخير في كل مكان، وندعي كل حد حوالينا ان هو يعمل الخير. محمد تحب تقول ايه في الاخر؟ هو حديث النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل اي الاعمال احب الى الله قال سرور تدخله على مسلم. فدي من اعظم الاعمال واحبها الله جل وعلا مسلم ويكون محتاج فعلا، يعني مش اي حد ياخد فلوس وخلاص. انتوا بتعملوا الجزء الصعب انكم بتدوروا على المحتاجين، بس احنا علينا الجزء الاسهل. مش بنعتبره صعب والله، مش مشكله والله، بس الناس تساعد وتساهم معانا ان شاء الله الرحمن، وثقوا تماما ان الفلوس بتروح في مكانها والله، يعني ربنا شاهد. ابراهيم نفس الناس ان هي ترجع، يعني الناس تبتدي تكفل بعض، وان حد يعني مش حدش يخلي حد تاني من اللي حواليه محتاجين. ساعتها يمكن الناس يعني البلد تتغير، وان احنا نطور لحل احسن من اللي احنا فيه دلوقتي. والله ابراهيم انا اتصور انه ده ممكن يحصل من خلالكم، من خلال كل المبادرات. انتوا بتعملوا زي ما قال محمد الوصله بين اللي عايز فعلا يعمل خير. في ناس حابه تعمل خير بس مش عارفه توصل له ازاي، وفي ناس محتاجه الخير مش عارفه توصل للناس التانية. فانتوا لو انتوا بتعملوا الصله دي يبقى جزاكم الله كل خير. يعني برضه لو الناس ان هي تبتدي ان الفكره تنتشر على مستوى مصر كلها، يعني هتعمل احسن. يعني
هيبقى لها تاثير اكبر في مصر. والله بص احنا معاكم، كل ما يبقى عندكم مشروع، كل ما يبقى عندكم حاجه حابين تقولوا عنها او حاجه عملتوها صورتوها حابين تعرضوها نشجع بيها الناس ان هم يشاركوا معاكم، فده يعني ده دورنا اكيد. محمود تحب تختم بايه؟ نفسي اساعد الناس، نفسي اخلي مفيش محتاج على وجه الارض يعني حتى يعني. طب ما تخلينا نتكلم على اسكندريه، ايه رايك لو يبقى ده مشروعكم؟ يعني انا بتصور، ما اعرفش طبعا انتوا ده مشروعكم انتوا حرين فيه، انا بتصور كل ما قل العدد اللي احنا من الهدف بتاعنا هنقدر نغطيه، فاهم قصدي؟ بدل ما انت حته هنا وحته هنا وحته، ما اعرفش احنا ده حاليا طبعا فوكس على اسكندريه عشان احنا كلنا في جامعه اسكندريه، بس نفسنا وحلمنا الكبير ان احنا ننتشر هناك. يعني احنا مثلا تكمله الدكتوره اسماء، انا كنت احنا دلوقتي بكره ان شاء الله مشاركين في يوم اليتيم في ملاعب الكليه بمشاركه الاسر كتير ساعدتنا في كل مشاريعنا. هتعملوا ايه في اليوم ده؟ هيكون في يوم اليتيم ان شاء الله في ملاعب الكليه، هيكون مثلا من الساعه 9 الصبح للساعه 5. اليوم دوت هيكون اليوم للطفل يجي يلعب فيه له الاكل بتاعه واللعب ونحسسه يعني بمعنى كلمه السعاده، افرح انا معاه، ويعني فعلا بيكون احساس مختلف وشعور مختلف مع اليوم ده بقى خاص بالناس اللي في الكليه ولا هو لا يعني اي حد عايز يجي من اي مكان. كليه ايه بقى، هندسه ولا طب؟ كليه الهندسه. وان شاء الله في كليه الطب يوم الاحد ان شاء الله هيكون يوم اليتيم. فهو يوم اليتيم يعني بيكون مشروع لينا كويس. وبرضه يعني كان في مبدا اللي هو علمني الصيد بدل ما تعطيني سمكه. صحيح. ففكرنا ان احنا ننظر للناس بدل ما كل مره بديهم مسكنات احنا ممكن نستغل مشروع زي سهم الخير بالفلوس بتاعته، ان احنا نبتدي نخلي الناس هي اللي تنتج وهي اللي تصنع، تساعد في نهضه بلدنا وفي نفس الوقت تتحول من بني ادم مستهلك لبني ادم منتج يفيد البلد ويفيدها يعني، وتبقى فعلا مصر من البلاد المتقدمه، بدل ما ننظر للناس الفقراء ان هم عبء وان هم ناس لا دايما دول محتاجين ودول اللي لازم احنا نسعى لهم. لا، ممكن الناس دي تبقى منتجه، ممكن الناس ديت احنا نستغلهم، احنا لازم. طب انتوا سهم الخير ده هتعملوا بيه ايه في ثواني عشان احنا وقتنا بيخلص؟ هتعملوا بيه ايه يعني، مشاريع ولا هتدوا للناس فلوس ولا ايه؟ احنا بنعمل حاليا وعملنا فعلا بيها مشاريع صغيره للاسر، زي مثلا محل بقاله صغير. جميل. ممكن يبيعوا زي حاجه زي صابون سائل او حاجات صغيره، فرن عيش، الحاجات اللي هو يقدروا كأسر صغيره يبتدوا بيها ويبتدوا ينتجوا ويربحوا منها، ويتحول زي ما قلت لحضرتك من بني ادم مستهلك لبني ادم منتج بيشارك في انتاج نفسه، بيساعد نفسه قبل ما يساعد غيره. فهي الفكره في كده. واي حد عايز يتواصل معانا يا ريت من بره اسكندريه ومن جوه اسكندريه، تبع طلبه او مش طلبه، عن طريق الصفحه الرسميه شباب بيحب الخير بالعربي، شباب بيحب الخير الصفحه الرسميه شباب بيحب الخير، مشروع شباب بيحب الخير، الصفحه الرسميه المشروع شباب بيحب الخير. طيب انا بشكركم جدا محمود وابراهيم ومحمد واسماء وساره، شرفتونا ونورتونا، وانتوا اكيد مثل مشرف لكل الناس اللي معاكم، طبعا مش انتوا بس شباب بيحب الخير، وفي شباب بيحب الخير بره المبادره على فكره، فان شاء الله كلكم تجتمعوا مع بعض ان شاء الله. احنا معاكم دايما لو في اي حاجه حابين تقولوها من خلالنا. اشكركم جدا، اللي عايز يتواصل معاهم يا جماعه الصفحه الرسميه لمشروع شباب بيحب الخير. انا بشكر حضراتكم جدا، وهقابلكم ان شاء الله يوم الخميس الجاي في حلقه جديده. الى اللقاء.